أخبار تحمس. فالنوت انكشف كل شيء فيه تقريبا، وأيضا خطة من شركة أبل أنها تستبدل كامل أجهزة التن. وأيضا أكيد نتكلم على الشركة اللي قتلت السيارات الكهربائية، كيف سوت سيارة كهربائية تسحب نصف طن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار العلوم والتقنية، وابدأها بأول خبر. نعم، تسريبات أخيرة تأكد إنه سامسونج بترجع بجوال الجالكسي نوت 10 والنوت 10 بلس. النوت 10 بلس يمكن يكون في تقنيات لم تسبق وجدت في عالم الجوالات، بالذات لو تكلمت على الكاميرا. فالكاميرا يمكن تكون أول كاميرا في تاريخ الجوالات تحصل على أباتشر متغير. سووها وحطوها مرتين، يتغير فتحة العدسة، تتغير مرتين، الحين 3 مرات. ففتحة العدسة نفسها تعطي 3 أحجام من أخذ الإضاءة، وبالتالي حتكون عندها قدرة أعلى في أنماط أكثر من التصوير. هذه أول الأشياء اللي تم تأكيدها من الكاميرا الخلفية اللي موجودة. أكيد في كاميرا TOF Time of Flight ذكرناها في حلقة سابقة، عشان صور اللي فيها تغبيش، اللي صور البورتريه تكون مضبوطة بشكل أفضل. أكيد أيضا من الجهة الأمامية في كاميرا واحدة، وما ننسى أنه الحجم الأكبر، حجم النوت بلس، النوت 10 بلس، حيكون 6.8 إنش، وتعتبر واحدة من أكبر الشاشات حاليا في سلسلة النوت. وكمان من التسريبات الأخرى بطارية اللي يمكن تصل إلى 4000 وشوي، إمكانية الشحن 25 واط للشاحن اللي في العلبة، و45 واط قدرة الجوال. فما أدري، غريبة من أصلا شركة سامسونج أنها ما تحط الشاحن الأقوى في العلبة، ولكن ننتظر ونشوف تأكيد هذا الأمر. وآخر شيء من ناحية القلم، حيدعم إيماءات هوائية، شيء اسمه Air Gestures، إنه نفس الجوال يوم تاخذ القلم تقدر من بعيد تكتب على الشاشة. مو منطقية إلى ما نشوف بالفعل في المؤتمر ونحكم عليه. الحين الجوال يمكن أيضا يتوفر في نهاية شهر أغسطس، وبالتالي مؤتمرهم اللي في 7 أغسطس حيكون من خلاله الإعلان. حجيب لكم المواصفات كالعادة، وحسوي لكم هالمرة شيء مرة مجنون من ناحية المحتوى، فترقبوا دائما، خليكم مشتركين وفعلوا زر التنبيهات. سألتكم الحلقة الماضية ليش في إنترنت في المطارات، و69% منكم قالوا عشان تقليل المشاكل. 100% الكلام صحيح. لقوا إنه لما تعطي إنترنت مجاني للمسافرين، أو بالأصح للناس اللي مجتمعين في مكان كبير، الناس يكونوا أهدى، خاصة في وضع المطار، يكونوا متصلين مع أهلهم، يقدروا يخلصوا أشيائهم وأعمالهم، يقدروا ينشغلوا بأي شيء وما يقعدوا يسووا مشاكل، يعني ما يصيروا منزعجين من فترات انتظار طويلة. فبالتالي إنترنت مجاني عادي تسوى مرة الاستثمار. وفي الأسواق معادلة ثانية، وبمثال السوق هنا كمان في معضلة كبيرة، لأنه في المطار أو في الأسواق ما تتوقع أنه يكون في 60-70 واحد، يمكن يصل أعداد الناس في هذه الأماكن إلى الآلاف، بالذات المطارات. فكيف تقدر تعطيهم أصلا إنترنت وتدير هذا الأمر كله؟ وهنا إذا أعطيتهم إنترنت يبغى لك ما تتأثر جودة الإنترنت عندك، والخدمة تكون ممتازة لهم كلهم، وتقدر تديرهم كلهم من مكان واحد. ولو صغرت هذا المثال وجيت مثلا هنا لشركتي اللي سألتكم عنها المرة الماضية وقلت لكم سؤال الضيف، يعني أنا يوم يجي لي ضيف هنا في تك بيلز أعطيه كلمة السر ولا أخذ جواله وأحطها، كانت النتائج من الاستفتاء كالتالي. الحين 24% منكم قالوا أعطيه الباسورد نفسي، أنا أعطيه الباسورد، و66% منكم قال نضبط شبكة خاصة للضيوف. هذا هو الشيء الصح. المفروض أن نضبط شبكة للضيوف، والشيء هذا تلاقيه في المولات، تلاقيه في البنوك، تلاقيه في أماكن جدا كثيرة. شبكة ضيوف فيها قيود، هذه الشبكة تتيح للناس اللي موجودين في المكان يخلصوا أمورهم وشغالهم وينتظروا، وبرضو يقللوا مشاكل. فالكم الكبير هذا من الناس لازم تضبط له خدمة. الخدمة هذه تعطيك إمكانية اتصال ممتازة متزنة بين الكل، تديرهم كلهم من مكان واحد، تعرف عوائدهم ونقاط الاتصال حقتهم عشان تعرف وش المغري في مولك، وش الشيء الرايق في مطارك، على أساس تضبط أمورك أكثر حتى تجاريا وتسويقيا. فمثال المطار يوم حطيناه مول، أيضا خلينا نغير وخليه شركة صغيرة، خليه بنك، خليه مدرسة، خليه أي مكان. ومع الكم الهائل من الناس اللي حتديره لازم يكون عندك خدمة. أحد الخيارات اللي موجودة STC أعمال تقدم شيء اسمه شابك. شابك هذه يصير من مكان واحد تدير هذا الكم كله من الناس، وحتجيك بيانات، لأنه الحلول مو المفروض فقط تحل مشكلة، أيضا تعطي بعد إضافي. البيانات اللي بتجيك هتعرفك أكثر على أطباع الناس، تواجدهم في الأماكن الأكثر، وتقدر تطور أعمالك. يعني الاستثمار اللي بتحطه في الإنترنت المجاني في الأماكن الضخمة دي بيجيب لك مردود جدا كبير. الرابط موجود في وصف الحلقة. وارجع لسامسونج وخبر آخر إيجابي من سامسونج. بعد ما شفنا النوت، نتكلم إنه سامسونج فولد
حيتم تأكيده، وحيكون أيضا إطلاق موعد الفولد في وقت لاحق في أغسطس. خلاص النسخة الأخيرة المطورة المحسنة اللي ضبطوا فيها المشاكل حقت الشاشة وانحناء أو فك الشاشة من الأطراف، المفروض هذه الأمور تعدلت، والنسخة نهاية شهر أغسطس مفروض تعلن. التاريخ الرسمي حيطلع في المؤتمر. عن نفسي أنتظر منهم إيميل رسمي يقولوا لي خلاص تجيك النسخة حقتك، لأنه يعني معليش لما الواحد يحط $2200 على جهاز زي هذا يتوقع ما حيجي إلا شيء ممتاز. وكل الأحداث اللي صارت بالنسبة لي خيرة أفضل من إنه يجيني الجهاز ويرجع لهم، لأنه كثير من المستخدمين اللي استخدموا فولد قاعدين يتكلموا إنه فكرة مختلفة والتجربة مختلفة. فأيضا الفولد بيجي، فالحماس قاعد يزيد خلال السنة، بالذات إنه الفولد جاي، وبرضه الميت النسخة المخففة تسربت. فهنا نقدر نقول إنه شركة هواوي لو أعلنت عن الميت 30 برضو حيكون في نسخة لايت منه، زي ما حين مؤخرا في المملكة العربية السعودية تم إعلان نسخة البي 30 لايت، حيكون في نسخة لايت من نفس الميت 30. النسخة متى تاريخ إطلاقها؟ يمكن نهاية شهر سبتمبر، ولكن إلى الحين ما في تأكيد أصلا لموعد مؤتمرهم. المؤتمر حقهم المفروض يكون بعد ما خلاص نعرف بالتأكيد أمورهم ووضعها. متفائلين، قاعدين ننتظر أخبار أخيرة عن وضع أمريكا ووضع نفس هواوي، وهالشيء إن شاء الله حينحل وحنعرف الأمور الإيجابية اللي بتصير. وأرجع للميت لايت، وش الشيء اللي يصير في النسخة المخففة؟ بطارية أخف، الكاميرات تقل المزايا والأشياء اللي موجود فيها، البصمة بدل ما تكون في الشاشة تكون موجودة خلف الجهاز، وأيضا سعر أقل. وعلى سيرة الميت، المرة الماضية سألتكم تحتاج تصوير سينمائي، تذكروا خبر الميت 30، فطبعا الفيديو هو أساس. الآن 45% منكم قال هذا الشيء، و54% اختاروا التصويت لا، لأنه الصور الثابتة أهم. اوكي، شيء جدا منطقي. تجربة مختلفة اخذتها على القناة هنا، ونزلت اول فيديو اشوفه على نفسي في التقنية عمودي مصور بالكاميرات مقلوبة، الكاميرات قاعدة تعطي بعد عمودي، فالمفروض انكم شفتوا فيديو ال A80 على القناة. اخر جوال نزل من سلسلة ال A من سامسونج نزل لها فيديو، هذا الفيديو حطينا عليه جهد كبير وتم تصويره والكاميرات عمودية، يعني الكاميرا نفسها كلها وديناها زي كذا، نفس المحتوى اللي نصوره على سناب شات. النتيجة حقت استفتاء هل هذا النوع من المحتوى جيد أو لا كانت صادمة بالنسبة لي. تقريبا تعادل الناس بين القبول والرفض، ولكن أكثر اللي علقوا قالوا هالأمر أبدا مو وقته. فهنا يبغانا ندرس الأمور. شخصيا أرى لا، خلاص نرجع للرتم الطبيعي حقنا. يمكن كذا فضول يخليني كل مرة أجرب فيديو جديد زي كذا، ولكن هذا لا يمنع أنه في فيديو رسمي ثاني حيجي لل A80 بالوضع الطبيعي اللي هو الفيديو عرض. أبل تفكير مختلف يمكن يظهر مع مؤتمرهم القادم اللي متوقع يكون في 11 سبتمبر. هذا المؤتمر المفروض تطلع معاه آيفونات جديدة، ولكن ما كان التوقع أنه يتم تغيير كامل سلسلة الآيفونات 10S 10S ماكس. الشيء اللي يمكن يصير لحظة، وال10R، فالشيء اللي يمكن يصير كل رينج ال10 سلسلة ال10 يتم تغييرها بالكامل، يتم استبدالها بنسخات جديدة من نسخة ال11. الاستبدال ايش يعني؟ حينزل اشكال مختلفة تشوفها وتميز انه هذه نسخة ال11. فالمتوقع تنزل نسخ جديدة من ال11 ال11 ماكس وايضا ال11R، كلهم يحصلوا على يا 3 كاميرات خلفية يا كاميرتين خلفية، والثلاث كاميرات الخلفية يمكن يكون واحدة منهم TOF هذه حقة العمق وما العمق، وايضا الشاشة الامامية يمكن تحصل على بصمة مدمجة. فهنا اذا ابل سوت هذه الحركة شيء مستغرب، ولكن غريبة انهم يغيروا التصميم كامل، لانه هالسنة اصلا شفنا ما في قبول كبير على سلسلة ال10S، ولكن لقينا ال10S ماكس هو اكثر شيء لقيناه انباع، واللي احسن منه كان ال10R بعد اخفاق في البدايه. فكلنا قاعدين متشوقين لاصلا المنافسه الكامله تكتمل في عام 2019، وكامل سلسله المتحديين يوصلوا مع الميت مع النوت مع الايفون. كذا حتكون سنة مرة رهيبة في ربعها الأخير بإذن الله. ورغم تفاؤلي بالربع الأخير من هذه السنة وأنه سنة جوالات جدا جميلة، إلا أنه استفتاء اللي أعطيتكم إياه المرة الماضية عن شكل الكاميرا المربع 68% منكم قال مزعج، 68 قالوا مزعج، 23% قالوا عادي، بس 8% منكم قالوا جميل. هذا يعني انه يمكن الاقبال على هذا النوع من الجوالات ما يكون ضخم، ولكن شفنا اقبال على كاميرا مشابهة مربعة في عام 2018 و 2019 اللي هي الميت 20. ما ادري، نستنى واشوف، واكيد لكم الحق في هذا الاستفتاء، وشيء مرة جميل من ناحية اجاباتكم. بسم الله كيفني معك هنا شيء قبيح وحط مزعج. من جد مرة شكرا. شلت كلمة قبيح حط مزعج، ضبطها أحمد.
وبسرع الوتيرة على أساس ما أطول عليكم أكثر من كذا. نتكلم على ايسوس والروج فون الثاني، النسخة الثانية من الجوال المخصص للاعبين بشاشة 120 هرتز ببطارية 5000 ملي أمبير. المفروض أنه يتم إعلانها بشكل جدا قريب مع المواصفات النهائية. الفكرة أنه ما عندنا حضور رسمي لهذا الجوال ولا الشارك ولا أي جوال للاعبين مرة احترافي وضخم يجي بشكل رسمي. بعض المتاجر جابوه بشكل سريع وشالوه، بس أنه كميات محدودة كانت، فننتظر أصلا أنه يعطوا اللاعبين وجه عندنا في الجوالات المخصصة لهم. وأيضا أتكلم على ريد، شركة ريد ترمي اللوم على نفس مطور الكاميرا حق النسخة الأولى، شركة صينية غير مذكورة الاسم حاليا، هي اللي طورت لهم الكاميرا، رغم أن الكاميرا كانت المفروض حساساتها من سوني، هم طوروا الموديل كامل، فيقولوا أنه أنتم سبب في إخفاق الجوال. معليش ريد، أنتم شركتكم متخصصة في الكاميرات، فالمهم المفروض الكاميرات حقتكم تكون كويسة بدون ما تعتمدوا على ناس ثانية. فالكاميرا النسخة الثانية من جوال ريد، تخيلوا شو مرمي ريد، جوال ريد مرمي في الصندوق، ما حد قاعد يعبره ولا واحد اللي يشوف يقول واو بس ثقيل ما بي. اوكي، هذا الشيء اللي قاعد يصير مع هذا الجوال. فتخيلوا انه ما كملنا سنة بينزل نسخة ثانية منه، وهذاك الاول كان بكم؟ كان ب 5000 6000 ريال، والنسخة الثانية المفروض الكاميرا احسن، كانهم يعترفوا انه الاول الكاميرا حقته سيئة. فما ادري، واضح انه ريد ما لها علاقة بالجوالات. وانتقل لخبر عن شركة فورد. ونعم، فورد هي اللي كانت تحاول تقتل السيارة الكهربائية في الستينات والسبعينات. هذه الفكرة كانت بالنسبة لها مستبعدة، ايش اللي كهرباء؟ كان وقت ثورة البترول، وشركة فورد مع بعض الشركات العالمية هي اللي حاولت وقدرت تقتل السيارة الكهربائية بالكامل. يعني صار فيها مشاكل، وتبغى اسوي لكم عليها وثائق اقدر اسوي عليها معلومات جدا كثيرة. نرجع لفورد، وفورد طرحت الاف 150 النسخة الكهربائية بالكامل. اف 150 بيك اب قوي، عتاد وضعه مرة مجنون، فمربوط بالقوة، فقالوا نبغى نسوي تحدي بنسوي فيديو. ما سووا فيديو واحد يجي الثاني يسأله انت ايش تتوقع موجود في السيارة، لا سووا الفيديو ذا. اللي سووه انه جابوا سيارة اف 150 كهربائية وسحبوا مقطورات حقات قطار، سحبوها بالكامل، بعدين حملوها سيارات اف 150 بحمولة تصل إلى 1,000,000 باوند، يعني نص طن، نتكلم على حوالي 400 ومدري كم ألف كيلوغرام، وزن مو طبيعي. والسيارة الكهربائية بالكامل قدرت تسحبها، وكان الفيديو جدا جميل ورائع، جاب يعني شيء جدا ضخم من ناحية المشاهدات. إذا شركة كانت تحاول تقتل السيارات الكهربائية رجعت وقاعدة تطور في منظومة السيارات الكهربائية حقتها، لأنه سبق وطرحت كم شيء والحين جابت شيء مرة أقوى ومرة كبير. فهل نتوقع إنه نعم خلاص الوقت جاء للسيارات الكهربائية، أو لازم يكون في مجال للسيارات الهجينة، وحتى ليش ما يكون عندنا هيدروجينية؟ اشتركوا في هذا الاستفتاء، وهو اللي موجود الحين عندكم في الحلقة. ونهاية الحلقة وكل حلقة أتمنى لكم أسعد اللحظات والأوقات، والله يا رب العالمين يبارك لنا ويبارك لكم في وقتنا وفي علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأشوفكم على ألف خير بإذن واحد أحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.